السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم متابعيني الأعزاء؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وهم. كل الحب والاحترام لحضراتكم جميعا في جميع أنحاء الوطن العربي. النهاردة عندنا حلقة مهمة جدا، حلقة قوية جدا تستحق ان كلنا نتفرج عليها بجد، لأن كلام النهاردة كلام مهم جدا. رئيس اتحاد علماء المسلمين مغربي وبيقول كلام قوي جدا هنسمعه مع بعض. فعلا يعني لسه في ناس في المغرب بتقول كلمة الحق، لسه في ناس في المغرب عندها يقين ان العلاقة ما بين المغرب وما بين الكيان الصهيوني علاقة حرام شرعا، علاقة لا تصلح ان هي تكون ما بين دولة زي دولة المغرب بها عدد كبير من المسلمين لكيان صهيوني غدر وخان وعمل حاجات كتير لا ترضي ربنا ولا ترضي بني آدم في دولة زي فلسطين. العلاقة بينهم أصبحت علاقة مشوشة، لذلك بندعي ربنا سبحانه وتعالى أن يهدئ قلوب إخواتنا المغرب وأن يهدئ عقولهم، الناس المتزنة اللي لديها فكر قدر كبير من العلم والوعي والثقافة، ان هي تدرك ان العلاقة دي علاقة غير صحيحة. علشان كده هنسمع مع بعض رئيس اتحاد علماء المسلمين المغربي وهو يتحدث عن العلاقة ما بين المغرب وما بين الكيان الصهيوني إسرائيل. مع بعض هنسمع مع بعض دلوقتي حالا كلام مهم جدا، ولكن فضلا منكم وليس امرا، اللي اول مرة يتابعنا في قناتنا هاني السوالمي ما ينساش يشترك في القناة وما تنساش تعمل اللايك، ورأيك مهم جدا بعد ما تسمع كلام رئيس اتحاد علماء المسلمين ليه فكره، علشان كمان احنا نرد عليك في ايه الكومنتات بتاعتنا مع بعض. لا يزعج الجيران. اسمع بقى، اسمع. الجزائر وايضا الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الحقيقه عنده تصريحات قويه كما سنرى. هل المغرب الرسمي لم يعد يلتفت لرضاء الجيران؟ لأنه مهم أنك أنت حتى في البيت دائما الواحد يعمل أشياء لا تغضب الجار، حتى الإنسان يعيش سعيد، فما بالك في الدولة سامع الكلام مع الجوار جيدة. وأيضا مواقف العلماء المفروض كان عندها وزن وعندها انعكاس في سياسة الدول العربية والمسلمة. الدولة التي لا تلتفت إلى علماء الأمة قد تظل أو تحيد على الجادة، وهذا ربما ما حصل في الدول المطبعة، ونتحدث الآن على المغرب فيما يتعلق بالتطبيع تحديدا. ركز قوي بقى في الحتة اللي جاية دي. ما قال إنها تحالفات وخطوات عملية تقوم بها الدول العربية مع دولة الاحتلال الإسرائيلي، واعتبرها محرمة شرعا. وقال الاتحاد العالمي في بيان يحمل توقيع أمينه العام علي القراداغي إن ما تقوم به دول مثل الإمارات والمغرب من انغماس في التحالفات مع الكيان الصهيوني المحتل أمر مدان ومحرم شرعا. محرم. وأضاف البيان أن هذه التحالفات والخطوات العملية مع دولة الاحتلال تعتبر خيانة للعهد العمري ركزين يا جماعة ولحقوق الشعب الفلسطيني. واعتبر رئيس الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين أحمد الرسول أن العلاقات مع إسرائيل لن تضيف للمغرب إلا الاختراق والتوريط وصناعة العملاء. جاء ذلك في مقال نشره العالم المغربي عبر موقعه الإلكتروني تحت المغرب الرسمي في مفترق طريقين. وقال الرسولي إن علاقة المغرب مع العدو الصهيوني لم تعد كما قيل قبل سنة من مجرد اعتراف بدولة الاغتصاب مقابل اعتراف الرئاسة الأمريكية بسيادة المغرب على صحرائه، ولم تعد مجرد استئناف للعلاقات الدبلوماسية، بل هي الآن تنغمس تماما فيما سماه العشق الحرام مع العدو الصهيوني، وتفتح له كافة الأبواب، مشيرا إلى اتفاقيات شاملة وزيارات متلاحقة وغزوات صهيونية لا تبقي ولا تذر على حد وصفه. وأضاف قائلا دائما في مثل هذه الحالات فإن القوي يفترس الضعيف ويجعله في قبضته وفي خدمته مقابل كسب موهوم وفتات مسموم على حد قوله. وفي العلاقة مع المغرب المطبع قال الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إنه يأسف لاتفاق المغرب مع إسرائيل، مؤكدا أن تهديد الجزائر من المغرب خزي وعار لم يحدث منذ عام 48. وجاء تصريح تبون خلال حديثه مع ممثلي وسائل إعلام محلية مساء أمس. بدوره اتهم المغرب على لسان ممثله الدائم في الأمم المتحدة عمر هلال، اتهم الجزائر بالسعي للتصعيد ضد المملكة في محاولة للتهرب من وضع اجتماعي خطير على ترابها. كلام مهم يا جماعة، كلام مهم جدا. المغرب والتطبيع إذن بين تصريحات الرئيس الجزائري تبون وموقف الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين. هل يعود المغرب ليراجع هذه السياسة؟ هل يستطيع أن ينفض
هذا الوزر وهذا العار كما أسماه كثيرون ويتخلى عن التطبيع، أم أن الانغماس المغربي ذاهب وبسرعة؟ وهو ده وقته بصراحة، يعني الكلام ده مهم وهو ده وقت. انزعاج جزائري وموقف شديد من علماء المسلمين. هل المغرب الرسمي لا يلتفت لشعبه المعارض لهذا التطبيع ولا جواره العربي المنزعج ولا لعلماء المسلمين؟ متى يلتفت المغرب الرسمي لمواقف العلماء ويراعي الرعية والجيران؟ أم أن المصلحة أولى من كل هؤلاء؟ طبعا المصلحة، هكذا يقول المغرب بأن المصلحة في صحرائه والموقف الأمريكي منها. فما علاقة المحتل الصهيوني؟ يعني أنت اقترب كما تشاء من الإدارة الأمريكية التي قالت موقف رأت فيه الرباط أنه مهم فيما يتعلق بالصحراء، فما علاقة المحتل الصهيوني؟ أم هذه بتلك؟ وهل هذه المصلحة مهمة للغاية؟ ماذا استفاد المغرب من هذا الموقف الأمريكي المزعوم؟ سؤال يطرح. نعود للجمهور بعد قليل، ولكن دعوني في البداية أرحب بضيف حلقتنا، ينضم إلينا الدكتور وصفي أبو زيد، عضو مجلس أمناء لا إله إلا الله محمد رسول الله. دكتور أبو زيد، السلام عليكم ونشكركم للانضمام إلينا في هذه الساعة. لو نعود ونؤكد على بيان الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين فيما يتعلق بهذه الدول المطبعة والمتماهية مع المحتل الإسرائيلي، أكانت المغرب أو الإمارات، هل هذا الفعل يرقى إلى درجة التحريم؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اسمع بقى، اسمع يا مشاهديك الكرام. يا هلا بك. طبعا التطبيع مع عدو محتل غاصب هو قلب للموازين، لأنه اللائق بالاحتلال، اللائق بالأعداء، اللائق بالمغتصبين بالمعربدين هو المقاومة، هو المقاطعة، هو المفاصلة، هو بذل كل غاية حديث من أجل إجلاء سامع الكلام المغتصب. أما مد حبال المودة والشراكة والتطبيع السياسي والاقتصادي والرياضي والثقافي والأكاديمي والتطبيع بكل أنواعه فهذا منكر من القول وزور، ولا يمكن لعاقل، حتى الفطرة يا أستاذ صالح، الفطرة تأبى هذا. الفطرة إذا احتل أي إنسان أرضا الشعب كله ركز قوي بقى في الحتة اللي جاية دي، المقاومة للرفض، لإعلان النتيجة والرفض العام والجهاد العام. وإذا صدر هذا من بلاد متصهينة أو بلاد غربية فلا غرابة. أما أن يصدر من بلد المسجد الأقصى لهم فيه باب ولهم فيه مكان، من بلد عربي مسلم، فهذا أمر يدعو إلى الدهشة والغرابة. ولهذا كان موقف الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين واضحا وصريحا، وبخاصة المقال الذي كتبه رئيس الاتحاد الدكتور أحمد الريسوني، وهو عالم مركزين يا جماعة في مقاصد مغربي، وكان المقال قويا مواجها على مستوى الحدث ومواكبا للقضية. وهو يحسب للاتحاد أن يصدر عن رئيسه المغربي هذا المقال المعارض القوي الذي يدل على استقلال الدكتور الريسوني واستقلال الاتحاد. وكذلك ما كتبه الأمين العام الدكتور علي محي الدين القرداغي، أيضا كلام قوي وكلام مسؤول وكلام يضع النقاط على الحروف، وهكذا يجب أن يكون العلماء. نعم. الدكتور علي القرداغي ذهب إلى تحريم هذا الصنيع، والدكتور الريسوني ربما خطابه كان مخفف نسبيا كما يمكن القول، قال بأنه أو شبهه بالعشق الحرام، وفي الحالتين الحقيقة التوصيف شديد وقوي. هل ترى أنه على المغرب الآن بعد هذه المواقف وهذه الفتوى، إن صح إنجاز أن نصفها فتوى، عليه الآن أن يراجع مواقفه من هذه العلاقة مع المحتل الصهيوني؟ هو طبعا يا أستاذ صالح تحريم التطبيع ليس جديدا، هناك جهود سابقة وفتاوى وبيانات، بل هناك ميثاق علماء الأمة لمقاومة التطبيع السياسي مع العدو الصهيوني. هذا الميثاق صدر في 44 أو 44 مادة، ووقع عليه أكثر من 250 عالم وأكثر من 30 هيئة واتحاد ورابطة على مستوى العالم، هيئة علمائية طبعا روابط علمائية، وترجم إلى 9 لغات، منها اللغة العبرية والفرنسية والإنجليزية والألمانية والفارسية وعدد كبير من اللغات. كلام يعني رأيكم مهم جدا في نهاية الحلقة. بشكركم جدا. لو انت أول مرة تتفرج علينا ما تنساش تشترك في القناة، واوعى تنسى اللايك دي مهمة جدا علشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى. ما تنساش تعمل اللايك، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.